يخادعون الحق من ربك قائلا اذكروا نعمتي التي نزلنا على من في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ولن يتمنوا أبدا بما قدمت وإذ جعلنا البيت مثابة. وكلما عاهدوا عهدا يعلمون الناس نبذ فريق. سلام سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير، صحتكم لاباس وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. قبل ما نبدا حبيت نرحب بالمشتركات اللي تحقوا معنا من جديد، نقول لكم الف مرحبا بكم. مشتركاتي العزاز الوفيات الغاليات لقناه عالم كيكي، نقول لكم شكرا على حبكم ودعمكم وتعليقاتكم الحلوة، ربي يخليكم ليا يا الغاليات. واللي مازال ما اشتركتش في القناة وراهي تشوف هذا الفيديو، نقول لك تفضلي حبيبتي معنا، ما تنسيش برك تفعلي زر الجرس باش يلحقك كل ما هو جديد لقناه عالم كيكي. ما ننساوش الصلاة والسلام على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. la vidéo تاع اليوم حبيباتي متنوعة كما شفتوا في البداية تاع الفيديو، مقتطفات من كل حاجة شوية. شاركت معاكم واش درت العشاء، كيفاش خملت، نيطوايت شوية salle de bain، يعني كل يوم نشارك معاكم لقطات من روتيناتي. كما تعرفوا غالياتي راني شوية عياني، سما عندي يا ربي راني بالسيف باش ندير لكم فيديو في السمانه، راني بالسيف باش نلحق. ان شاء الله ربي يقدرنا ونزيد نحط لكم يعني اكثر من فيديو واحد في السمانه. على بالي بلي فيديو واحد في السمانه قليله بزاف، mais ان شاء الله ندير اللي عليا باش نزيد نحط لكم اكثر واكثر باذن الله. كما شفتوا لهنا غالياتي نبداو بالفيديو. كنت حاجة الاولى اللي درتها كنت بدلت ال drap، والحال والله ما فهمناه، الا نفرشوا ال drap ولا نفرشوا les matelassés ولا les couettes، كل نهار وكيفاش. نهار كانت سخانه ودوكا عاود دار الحال ولات شتيوه. l'essentiel البنات راني نشارك معاكم en même temps راكم تشوفوا في les draps اللي كنت اديتهم وخيطتهم ثاني غالياتي. كل حاجة نشاركها معاكم بالتفصيل، واي حاجة تحبوا تسقسوني عليها ولا اكيد في les commentaires راني مخليتهم لكم مفتوحين باش اللي تسقسيني في les commentaires اكيد راني حنجاوبهم. الحاجة الاولى اللي نبدا بها حبيباتي نفتح غير النور، نفتح قباله تاع ال chambre نخليها تهوى، نروح نغسل وجهي، نشرب دواي قبل تاع ال goitre، نحكم هذيك النص ساعة نغسل وجهي وكامل، ومن بعد نفتح كامل تواقي تاع الدار ونخلو الهواء كامل يتبدل. ومن بعد باش نبدا في التخمال كيما المخايد تاع الوساده ونخرجهم يتهواو، parce que البنات المخايد اللي راني دايرتهم في ال drap ماشي نفسهم اللي نتوسد عليهم. كاين بزاف اللي يديروا 4 مخايد، زوج منهم يوسدوهم ولا البنات بالمطول هذوك المخايد محين كامل يهبطوا لكم. الا كان عندكم drap شباب ولا couvre-lit شباب وديروه في مخايد مايلين ولا معوجين ولا فارغين هكا هابطين من الوساده بزاف، والله ما راح يجيكم شباب وما يعمر لكم عينكم، ما يجيكمش كاع شباب في البنك. بصح الا كنتو شاريين مخايد spécial تاع ال couvre-lit هو نفسه اللي تشبحوا بيهم راح يبقاو لكم. انا في الجهاز واش درت؟ درت 4 مخايد ديتهم شابين معمرين وواقفين باش درت فيهم ال couvre-lit en même temps يبقاو لي باش نفرش فيهم les draps. وديت زوج مخايد واحد اخرين تاع الوساده، هادوك هما اللي نوسد فيهم في الليل ولا في la sieste، تبدلوا لهم غير الغلافات même الا هبطوا معليش، المهم تاع وساده. بصح تاع الشباحه مخليتهم هكاك في 4 باش كي نفرش ال drap ولا couette ولا couvre-lit في البنك يبان لكم واقف ما يبان لكمش طايح، en même temps تجيكم شابه. كاين بزاف اللي المخايد اللي يفرشوهم في ال drap هو نفسهم اللي يوسدوهم. انا لا ما نحبش هكاك، دايرة المخايد تاع الوساده spécial والغلافات دايه من كل نوع زوج، وحده ليا وحده للزوج. دايرة 4 les modèles نبدل بيناتهم كي نحي نغسل وهي رايحة. هذه هي البنات يعني باش يبقاو لكم مخايدكم واقفين والتفريشه تاعكم تجيكم شابه. الحاجة الاولى اللي درتها قلت لكم فتحت الطاقة تهوات، خرجت الفراش ومن بعد خبيته وجيت نفرش معاكم البنك. كنت حكمت هذا ال drap. فرشت البنك، قلت لكم البنات والله ما فهمنا الحال، الى صيف ولا الى صيفت ولا مازالت مشتيه. انا فرشت هذا ال drap وهي عاود كامل نقلب الحال، ولات الشتا والبرد، ما عرفت الا نجبد couette ولا نجبد matelassé ولا تلفت لي كاع واش نفرش. l'essentiel البنات لهنا كيما شفتوا فرشت هذاك ال drap، ومن بعد كنت déjà نهار من قبل aspiré ت كاع الدنيا، يسمى الغبار ما كانش عندي بزاف سلامات. جبت table de nuit البنات، كيما ال chambre تاعي انا بزاف ثقيلة، سما نقدر نجبد غير les tables de nuit برك، ما نقدر نجبد بونك، ما نقدر نجبد coiffeuse، alors لا الخزانة ما نهضروش، هذيك جاية هابطة في الارض البنات، ما نقدر نسيق تحتها، ما نقدر زعما هكا نجبدها ولا ثقال بزاف. اللي نقدر عليهم برك les tables de nuit، هذا ما كان. نجبدهم، وكي يكون الزوج لهنا هو اللي يجبد لي باش ن aspirer تحت البونك، ولا la coiffeuse نواسيها كيف كيف نجبدها، ثقيلة بزاف. قلت لكم جبت غير واش نقدر، مع اللي راني هكا enceinte تسمى الثقل ممنوع عليا كاع. جبت جوزت هكا balai خفيفة، finalement ما كانش كاين الغبار، parce que انا كي نصيب الغبار بزاف impossible نخدم بال balai، الغبار هذاك كاع يطلع لي ن aspirer. بصح كي كانت هكا حاجة خفيفة سييت جبت ما كان والو. التسياق نسيق بهذا balai magique البنات اللي شفتوه، ما نقدرش على جل البنك هابط بزاف في الارض، يا اخي راكم تشوفوا في ال chambre القماش متوشي في الارض، يسمى impossible نزرزق كيما نزرزق دوكا في الكوزينة، ما نقدرش من جهة البنك كاع ما نزرزقش غير بهذاك ال balai. ونجوز نشاف، درت شوية سانيبون مع الاول نزرزق شوية داك النشاف نجوز، ومن بعد ندير شوية سانيبون ونعاود نفوت على الارض، تخرج تبرق وتشعل الشعيل. قلت لكم هذا الباركي هايل هايل في السياق تاعو في الكنيس تاعو، بصح لازم ما تمشوش عليه يكون مشمخ، يبقاو هكاك les plaques. على هذيك البنات، شوفوا في السياقه تاعو، شوفوا يبقى يبرق même كي ينشف، ولا ينشف هكا ما كومش عافسين عليه ينشف لكم هكاك شباب، بصح الا فتو حفستو عليه يبداو يبانو هذوك les plaques. الا هنا كملت جوزت كامل على البيوت، سيقت ال couloir، ومن بعد جيت للكوزينه. كي عاد فيها الباب للبرا البنات نحب نسيقها وحدها، البيوت وال couloir نسيقهم كيف كيف، والكوزينه نحب نسيقها وحدها، نحكها bien بال balai نجبد وهذاك الماء نكمل نسيق به كاع la cour اللي برا. voilà حبيباتي لهنا، حكيتها bien بال balai، جبت بال frottoir والنشاف، ولا هنا راني نواسي هكا نكنس بال balai عند الباب تاع الكوزينة. هلا هنا بعد ما نشفت الارض كامل قلت لكم خلوها حتى تنشف مليح مليح باه تمشوا فوقها، ومن بعد حطيت les tapis مع الحشيه البنات، ريحت شوية ومن بعد مع الحشيه رحت باش نكمل ال salle de bain، parce que كنت حابة نحكها شوية، ما كنتش حابة نجوز عليها نشاف ولا مع العيا وكاع. راني شغلي نقسمو كل نهار واش ندير، des fois نحكم chambre تي، des fois نحكم chambre تاع جوزتي، des fois نحكم الاخرى الصالون salle de bain، يسمى كل خطره واش ندير، مانيش ندير فين كلش في نهار واحد. voilà هنا البنات كيما شفتوا كنت هنا عند هذا الطوابل البنات عند الكراسة كنت دايرة tapis كبير، ومن بعد مع اللي توسخ لي وعندي زوج نبدل بيناتهم، ولا غير حسيتهم توسخوا لي في الزوج والسخانه وكامل. راني مفرشه تحت الطابله هذه الصغيرة، راني مفرشه هذوك les descentes de lit يجو 3 pièces، زوج صغار وواحدة كبيرة. الكبيرة راني حاطتها تحت الطابله، وهذو ما زوج صغار راني حاطه وحده منا وحده منا، parce que ال côté اللي ملهيه ما نقدرش نحط descente de lit لاصقه بزاف مع الخزانة، ما نقدرش، ما تجينيش descente de lit ثما، تجيني وحده عند الرجلين تاع البنك ووحده من ال côté اللي منا، يسمى الكبيرة كاع راني حاطتها في هذوك الطوابل. voilà غالياتي لهنا بعد ما نشفت ال chambre خليت الطاقة محلولة باش تنشف لي بالخف الارض، باش تنشف بالخف ما تشمخ، جيت غلقت الطاقة. او voilà غالياتي لهنا راني دايرة هاد les panneaux جايين في ال gris، يتماشاو لي بزاف مع tête de lit جاية كيف كيف في ال gris. وهذا ال drap شوفوا لي شحال شباب، يعني simple ما فيه والو، drap بزوج مخايد ومن اللور كاسيت له ال blanc، يعني تقدروا ديروا له la housse في ال gris في ال rose في البيج. هاد les fleurs اللي في ال drap يتماشاو مع بزاف les housses، سما تحبوا ديروا ال rose يجوا معاه، ال gris يجي معاه، ال blanc يجي معاه. انا درت له اللوراني في ال blanc، والمخايد هذوك les jetés كنت درتهم له في ال gris وجا بزاف شباب. هذا هو ال drap simple اللي عندي. اللي خيطتهم مازال ما شاركتهمش معاكم البنات، بزاف شابين. انا دايرة les modèles كنت هكا نتخيلهم ونديرهم نخيطهم، ماشي مانيش مخيطه غير simple، انا مخيطه les modèles واحد اخرين. ان شاء الله بالعقل بالعقل نشاركهم معاكم. voilà البنات، لهنا بعد ما نشفت ال chambre غلقتها، عطرت الحالة، وهذه هي كما يقول لك مزيان نقال وكان يبقى. لهنا مع العشية البنات بعد ما كملنا فطرنا ريحت شوية، قلت ولا غير قبل ما نوض ندير العشاء نفوت على salle de bain، parce que الصباح déjà ما قلت لكم ما كنتش كامل خدمتها. حكمت درت شويه liquide في الحبل وفوت على الباب، حكيتها رغونتها ومن بعد شللتها وعاودت مسحتها. كيما الحفايس هذوما البنات، الجوايه اللي فيهم la vapeur كيما الكوزينة وكيما salle de bain لازم لهم التنقية بزاف، على جال الماء، على جال ال calcaire، l'humidité، فهمتوا؟ يسمى لازم تكونوا واقفين مع ال faïence تاعكم، باش كيما الكوزينة باش ما يبقاش فيه هذاك السبك وين طيبوا. لازم دائما تمسحوا من جهة ال cuisinière تاعكم، البلارات اللي عند ال potager لازم ثاني تفوتوا عليهم. لهنا كيما مثال هذا ال meuble، surtout كي ندوشو يسمى يتواسى، يتندى بالماء، يبقى هكاك الماء يقطر فيه، لو كان ينشف هكاك يبقاو فيه les plaques. على هذيك هذا الصوالح لازم ما تغفلوش عليهم، وهما اساس باش يبينوا لكم بلي الدار راهي نقية. لو كان تسيقوا وتمسحوا الغبرة وكامل وتخلوا هاد الحفايس الصغار، ام رايحين يبينوا لكم بلي ما خدمتوش كاع شغلكم. مثال هذا ال meuble مغبر ولا مضبب، الزجاج تاعو مضبب بالماء، تواليت ماهيش مغسوله حاشاكم مليح، في الكوزينة لافابو مواسي، الماعن مزربعين، البلارات مطاشين. سما هذو الصوالح لازم البنات نسيو ما نغفلوش عليهم. على بالي التعب والشغل يتراكم وكاع، بصح نسيو غاليتي ما نغفلوش عليهم. الا هنا كنت حكمت هذاك ال meuble، مسحته، درت ال produit تاع الزجاج، مسحت هذيك المراية. ولا هنا قدامه déjà رانا حاطين هاد les produits كامل لمينهم في هاد l'étagère اللي راكم تشوفوا فيه، ولا غير يساعد هاي البنات، رافد لنا كاع les produits. في ال meuble كاين صوالح انا دايرينهم في القجر، كان دايرينهم في الباب، بصح اللي نسحقهم تقريبا هكا دايما عندي bain de bouche، dentifrice، les brosses à dents، الغسول تاع الوجه مع الزيت مع البروسه، يعني هادو الصوالح باينين. راني حاطه برك les masques تاع الوجه، gommage و deux masques اللي نستعملهم، هذه هي. الباقي كاين اللي راهم محطوطين داخل في ال meuble، وكاين اللي عندي بزيادة راني حاطتهم في la chambre. هذه هي البنات. لهنا كملت ال meuble وكملت الجهة اللي رانا حاطين فيها les produits، وجيت لهنا للجهة هذا ال coffre رانا دايرين فيه الصوالح تاع الدوش البنات، دوزان، shampoing، après-shampoing، gel douche، les gommages، هاد الصوالح. راني نخمم من نقص شوية parce que حسيتو شوية chargé. نخمم نشرو هذوك اللي يجوا في الكوانات البنات، واحد السلات هكا يجوا في ال coin تاع les salles de bain، يديروا فيهم les produits باش ينقص لي شوية الضغط اللي راهو في هاد ال coffre. لهنا البنات راني دايرة شامبوان تاعي ولا après-shampoing، gel intime و gel douche، les gommages، وكيف كيف راني حاطه الصوالح تاع الزوج، ال shampoing، après-shampoing تاعو صوالحو، وكيف كيف صوالح تاع جوزتي. voilà البنات، يسمى c'est pour ça حسيتو شوية chargé، حبيت نقص منه وندير هذاك le coin يجو فيه ثلاثه، ندير جهة ليا وجهه للزوج وجهه لعجوزتي، ولهذا ال côté ندير فيه غير حاجات خفاف. Voilà البنات، لهنا بعد ما نقيت هاد ال meuble، voilà كيفاش خرج، والجهة تاع les produits وكامل نقيتهم، مسحت ال faïence، وجيت لهنا نحك معاكم الارض. لهنا البنات كنت déjà كملت كامل هذا الشغل ودرت الحوايج déjà يتغسلوا، هما راهم يتغسلوا en même temps انايا راني نحك في جهة واحدة اخرى. Voilà البنات، لهنا كنت جيت للتواليت اعزكم الله. لهنا على بالي بلي كامل نعرفوا نخدموا شغل ونعرفوا نغسلوا les toilettes وكامل، mais انا الغرض كان راني نشارك معاكم هاد الصوالح. باش نحفزكم، parce que انا شحال من خطره نكون قاعدة، والله يا البنات نكون قاعدة، بصح كي نخرج في فيديو تاع وحده دير في nettoyage وهكاك شغل تحفزني، والله شغل هكا قلبي ياكلني، نقول والله غير نوض. كي نشوف هذاك النشاط والحيوية شغل دير لك نشاط. c'est pour ça نحب نشارك معكم هاد les vidéos باش نحفزكم شوية وتنوضوا تخدموا شوية شغل. هذه هي غالياتي. الا هنا كنت درت هذاك ال produit تاع Force Express calcaire باش تكامل على la chaise، وراني نحك بهذيك الشيتا، خليتها شوية واسات تفاعل شوية، ومن بعد حكيت، ومن بعد بقيت نشلل فيها. هذه هي غالياتي. بالنسبة نجاوب على واحد بعض الاسئلة اللي كانوا سقساوهم لي واللي راهم في راسي، مانيش شافي عليهم بزاف. الحاجة الاولى اللي سقساوني عليها انه est-ce que ساكنة وحدك ولا مع ناس دارك؟ لا لا حبيباتي، راني ساكنة مع عجوزتي. وحده في les commentaires قالت لي ماشي قلتي لنا نسكن وحدي وديتي الماعن، شفتك ديتي الماعن كي راكي ساكنة مع ناس دارك، علاش ديتي الماعن ومنه ومنه ومنه. هذا كلها داير اللي مواسيين. l'essentiel شوفوا البنات، بالنسبة للسكنه انا صح كنت ناوية نسكن وحدي، بصح الله غالب ما كملناش بنيانا بكري، ما زلنا مزيرين، وكما يقول لك انا اريد وانت تريد والله يفعل ما يريد. هذه هي، حنا نوينا نسكنوا وحدنا وما كتبها لناش ربي و normal، وجيت سكنت مع ناس داري، راني مع عجوزتي. هذه هي البنات، يعني الحاجة اللي تنسيستو عليها هي القدر والمفاهمه، وتعيشوا à l'aise باذن الله. هذه هي البنات، هذا هو السؤال اللي كنتو جاوبتوني عليه. ديت الماعن، ايه ديت الماعن وراني نستعمل في ماعني، même هي ما كان عندها حتى مشكل ان تقولي لا لا ما تبدليليش ماعني، ولا كيفاش تنحي لي ماعني وديري ماعنك. الحمد لله ما عندناش هذا المشكل. انا جبت ماعن وهي خلتني استاليتهم في الكوزينة ورانا نخدموا بهم عادي، رانا سبحان الله رانا في دار واحدة، يسمى ما عندنا حتى مشكل الحمد لله من هذه الناحية. قلت لكم الصح كاع في المفاهمه غالياتي، والواحد يدخل بالنية. هذه هي البنات. ان شاء الله اي وحده راهي رايحة تتزوج ولا خايفة هكا من دار العائلة، ولا نقول لك والله ما تخافي، تدخلي بنيتك وما كيش حت تندمي باذن الله تعالى. وان شاء الله كما يقول لك ربي يهني جميع وحده راهي في طريق الزواج، سواء تتزوج تسكن وحدها ولا مع العائلة. هذه هي غالياتي. انا هنا كنت نقيت حكيت كامل الارض كيما شفتوا، الله الله زرزقتها، حكيتها جبتها ونشفتها بالنشاف. بعدها جيت نشارك معاكم واحد الوصفة يا البنات هايلة بالباذنجان، هايلة هايلة هايلة. شوفوا نحكموا حبيبات تاع الباذنجان يكونوا متوسطين، ما يكونوش كبار بزاف وما يكونوش صغار، متوسطين. نغسلوهم مليح، نخلوهم بهم بالقشره تاعهم، نغسلوهم ومن بعد نشفوهم ونحو لهم غير الراس ونقطعوهم بهذه الطريقة، ما تخشنوهمش البنات، قطعوهم parce que نحن نديرو لهم شوية زيت ونحطوهم في ال four باش يتلواو لنا، ما نحن نقلوهم ما والو، نخلوهم بيهم بالقشره، ما تقشروهمش parce que لو كانت تنحوا القشرة الباذنجان يذبال يتبربج، تسمى القشرة هي اللي راهي رايحة تشد الحبة. ولا هنا السمك تاع الحبة كيما راكم تشوفوا فيه البنات، ما راهو خشين ما راهو رقيق، ورقة جاي متوسط. نحكمو سنيوه اللي تدخل لل four، نديرو لها ال papier cuisson ونستفو الشرائح تاع الباذنجان تاعنا كامل، ونحكمو الزيت ندهنو كامل الوجه الفوقاني والتحتاني، ندهنوهم كامل بال pinceau وندخلوهم لل four. الا هنا بالنسبة للملح تحبوا تملحوهم هنا في هذه المرحلة، تحبوا حتى كي يطيبوا باش ترشوا لهم شوية ملح، انا حتى كي طابوا باش رشيت لهم الملح، وكيما تحبوا البنات. الا هنا درتو في ال four يذبال وراكم تقلبوه فيه البنات، راهو داخل في ال four en même temps راكم تقلبوه، غير تشوفوا الحبة خلاص طابت وبدات تتلوى نحوه، ما تخلوش ينحرق. ولا هنا خدمت شوية تاع sauce tomate، درت شوية ثوم شوية بصل شوية زيت، مغرفه تاع طوماطيش تاع الباطا مع زوج حبات تاع طوماطيش مسكرفجين، ورقة تاع الرند، الملح، الفلفل الكحل، وتمرقوهم bien. الا كانت عندكم زعتر ولا تقدروا تزيدوها اكيد. لهنا البنات بعد ما تقلاو لي bien درت كاس وخليتها تغلي، يعني نسحق هذيك la sauce tomate غير تغلي لي شوية نحن نطيب بها الباذنجان. من جهة واحدة اخرى نسحقوا quantité صغيرة تاع poulet haché، واحد 20 mille هكاك تاع poulet haché، نزيدوا لها الملح، فلفل الكحل، زوج مغارف تاع la chapelure مع حبيبه تاع البيض، بصح ما ديروهاش كامل، يعني على حساب ال quantité تاع poulet haché. capable تاكل لكم حبه، نص حبه، حبه ونص، اسمع على حساب ما راكم دايرين ال poulet تاعكم عفوا. ولا هنا البنات خلطتهم مليح مليح مع شوية تاع البصل كنت نسيته في الاول. ومن بعد ديروا لها شوية ماء البنات باه اللحم تاعكم يجيكم طري، سواء تحبوا ديروا poulet haché ولا viande hachée، يعني يكون متواجد عندكم. انا هنا بعد ما طاب هذاك الباذنجان نحيت السنيوه الاولى، زدت درت السنيوه الثانية، نحيته هنايا برد ورشيت عليهم الملح في الاوجه في الزوج كيمنا كيما راكم تشوفوني نقلب في الحبات. ومن بعد نحكم هذاك ال poulet وندير قسمه غرفة تاع قهوة هكا كيما راكم تشوفوا، كمية صغيرة نديرها على الطرف تاع الحبة تاع الباذنجان كيما راكم تشوفوا في الفيديو. يا ودي هاد الوصفة شحال تجي بنينه يا البنات. انا ولا غير هذه وراتها لي لوستي parce que الزوج يموت عليها، ورات لي الطريقة كيفاش يخدموها. هلا هنا شوفوا البنات، ديروا ال poulet haché على الطرف ولووه كيما راه موضح في الفيديو. على هذيك قلت لكم ما لازمش ديروا حبات صغار، لو كان ديروهم صغار ما يتلواو لكمش، فهمتوني؟ ديروهم بهذه الطريقة. ولو كان ديروهم ثاني الحبة طويلة بزاف يجيكم غير باذنجان ما يجيش اللحم باين. Voilà غالياتي. من بعد نحكموا حبه تاع فلفله اذا كانت عندكم مع حبه تاع طوماطيش، وقطعوهم كاروات ولا هكا، يعني شكل عشوائي، وديروهم فوق الحبات تاع الباذنجان وحكموهم cure-dent وستفوهم في ال plat اللي يدخل لل four. لهنا بالنسبة للبنات تقدروا ديروا زوج حبات تاع بطاطا، قطعوها rondelles رقاق ماشي خشان بزاف، قطعوهم rondelles رقاق، ستفوهم كامل في ال plat، دهنوا ال plat تاعكم بشوية زبدة، ومن بعد ستفوا كامل هذيك البطاطا وزيدوا ستفوا عليها كامل هاد الباذنجان مع الفلفله والطوماطيش، ستفوهم كامل غالياتي. ومن بعد حكموا هذيك la sauce اللي كنتو طيبتوها غير تغلي شوية، فرغوها فوق الباذنجان تاعكم قسمه، يعني الباذنجان يطيب وهذاك اللحم ثاني يطيب، وخلوه شوية في الكاسرونه en cas ما يطيب لكمش هذاك الدجاج ولا اللحم تقدروا تزيدوا، الا نشف لكم تقدروا تزيدوا. هذه هي البنات، وشوفوا لي كيفاش خرج، يجي فيه واحد البنه والله غير هايل وما يديش وقت بزاف البنات. حبيبات تاع باذنجان 3 حبات يديروا لكم quantité plat كيما هذا، وشبحوه من الفوق مع شوية poulet haché كيف كيف 20 mille، وهي دارت لكم هذا ال plat. نتمنى ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يكون نال اعجابكم، والطبق تاع اليوم يكون نال اعجابكم. اذا عجبكم ما تنسوش تخلوا لي j'aime و commentaire، وشهيتكم في الجنة ان شاء الله يا الغاليات، ونتلاقاو في فيديوهات اخرى ان شاء الله. باي اميراتي.